السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مساء الفل، عاملين ايه؟ وحشتوني وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة ان شاء الله هنعمل فيجيتار البيتي للطيور وللحوم وللأسماك، حار وبارد ومقرمش. جربي معايا. اول حاجة انا جايبة حوالي كيلو بقسماط ناعم. لو انت عندك فينو ممكن تطحنيه في البيت، وتطحنيه بالسمسم بتاعه برضو يبقى ريحته جميلة جدا وطعمه حلو جدا. ده كيلو بقسماط ناعم. انا هطلع منه النهارده ايه؟ هعمل منه 4 حاجات: الفيجيتار العادي، والفيجيتار الحار، والفيجيتار الكريسبي، وفيجيتار للسمك. كده يبقى انت معاكي جاهز كل حاجه. ده كده كيلو بقسماط. اللي هنحط عليه اساسي ايه؟ ملح وفلفل، توم باودر، بصل باودر، بابريكا، جنزبيل، زعتر، كزبره ناشفه. تاني، انا لسه هحط الملح، فلفل وزعتر، بصل باودر، توم باودر، بابريكا، كزبره، جنزبيل، كركم. هنحط كده المكونات دي كده كلها. اهم حاجه الزعتر والبابريكا دي اللي بيدوا اللون الحلو جدا بتاع بره. وهقلبهم كده كويس، بس قبل ما اقلب اضيف عليهم الملح واقلبهم تقليبه كده كويسه. طب كده انا ضفت التوابل اهي وقلبتها. نعمل ايه بقى تاني؟ في ناس بتقول الفيجيتار بيفك منها من على طبقه البانيه، سواء بفتيك او بانيه فراخ او سمك. هنحط اول حاجه عشان يمسك معاكي هنحط كوبايه نشا، وعشان كمان نديله قرمشه ما يشربش زيت كتير. مهمه جدا جدا كوبايه نشا وكوبايه دي عشان ما يفكش منك وتبقى الطبقه متماسكه. وهقلبهم مع البقسماط تقليبه كويسه واوريكي هنعمل ايه. كده اهو بعد ما قلبناهم قسمناهم كمان اهو 4 اطباق. كده الطبق ده اللي هو الفشار البيتي العادي خالص، ده كده خلاص هنركنه على جنب. ده البارد. هنيجي بقى لده، احنا عايزين هنعمله للسمك مثلا. ده نفس الخلطه الاساسيه اللي احنا حطيناها في الاول خالص عشان هتبقى للسمك. هنحط عليها نص معلقه كاري ونص معلقه كمون، وهقلب كويس. دي كده هتبقى جاهزه للسمك. وكله مادام في النشا هيظبط معاكي جامد جدا. النشا بيظبط معاكي جامد جدا ان هو ما يشربش زيت كتير. كده ادي كمان اهو عملنا بتاع السمك. نيجي بقى نعمل الحار اللي هو معظم الناس بتستخدمه. نفس الخلطه اللي احنا حاطينها دي كده هنحط عليه بس نص معلقه شطه كبيره وهقلبه. بس بقى في حاجه، انا بحب اضيف الشطه دي صراحه وانا قبل ما اعمل على طول. ليه؟ عشان الشطه بتسوس. انت ما دام عملتي كده واحنا مجهزين رمضان، يعني الايام مش بعيده، ابتدي من دلوقتي امسكي كده حطيه في كيس زي ما انا احطهم كده في كيس وعلى التلاجة. نيجي بقى للكريسبي اللي الناس كتير جدا بتحبه. انا هحط شوفان عليه بحيث يبقى كريسبي ويبقى في نفس الوقت صحي، وبتدخلي قيمه غذائيه لاولادك من غير ما ياخدوا بالهم زي ما بيقولوا. انا كده هبتدي احط الشوفان. عايزه تجرشيه عن كده عشان ما يبانش ماشي اوكي، بس هو كده بيبقى عامل كده زي قشر السمك كده على طبقه البانيه او البفتيك، بيبقى شكله شيك جدا زي بتاع المطاعم. طب مش عايزه تحطي شوفان او ما عندكيش شوفان او المكان اللي انت قاعده فيه مش متاح فيه ان انت تحطي شوفان، هتبتدي تحطي كورن فليكس بس كده. وفي كده بتاع عند العطار كده بتبقى حاجات كده مدوره لونها اصفر بيقولوا عليها دي بتاعه الذره برضو. يعني انا ما جربتهاش الصراحه، بس في ناس كتير قالت عليها كويسه برضو. ممكن برضو تضيفيها على البقسماط هتديكي معاكي تبقى الكريسبي حلو جدا. بس كده انا همسك اعبيهم وهوريهم لك الشكل النهائي بتاعهم. عملنا 4 انواع الفيجيتار وانا علمتهم كمان. ده الحار، ده المقرمش، ده بتاع السمك علمت الكيس بتاعه من هنا قطعته، ده البارد. طبعا لو انت عايزه مثلا المقرمش او بتاع السمك عايزين يبقوا مشطشطين قبل الاستخدام على طول، هتضيفي نص معلقه شطه وتقلبيها على الخليط وتبتدي تشتغلي. الف هنا وشفا. اول مره تدخلي القناه برجاء اشتراك ولايك.